ما شاء الله شوف من الارض تقدرش تحضر. ما شاء الله ما شاء الله. بس قديش عمره؟ هاي كل معلوماته هنا. 150 سنة عمرها. داخل جدران قصر جفرين العريق تعيش شجرة عمرها 150 سنة، شاهد على عروق من التاريخ والأيام السعيدة والأحداث الكبرى. كل ورقة فيها تحمل ذكرى، وكل جذع يحكي حكاية. إنها أكثر من شجرة، إنها قلب حي للقصر. أوراقها، جذوعها، والضوء بين فروعها منظر يستحق كل لحظة تصوير. 150 سنة من الحياة والتاريخ.